أغيب ولي مهجة لا يزال إليك سراها وتبكيرها، ولكنك الشمس حيث انصرفت من الأرض يصحبني نورها. إذا ما غدت لك عندي يد تعاظم في الفضل تأثيرها. صددت حياء فنادينني سجاياك يعطفني خيرها. كما يتداوى إذا ما انتشى من الراحب الراحب مخمورها. أمن نظري إليك صددت عني وواجهني التفاتك بالوعيد، فآخر نظرة كانت وعيدا وأول نظرة سبب الصدود. فأي النظرتين أشد شؤما وأقرب من مساعدة الحسود؟ وما برحت ظنونك في حتى تناولني عقابك من جديد. إن ساغ بعدك لي ماء على ظمأ فلا تجرعت غير الصعب والصبر. وإن نظرت من الدنيا إلى حسن مذ بنت عني فلا متعت بالنظر. صحبتني والشباب الغض ثم مضى كما مضيت، فما في العيش من وطري. هبني بلغت من الأعمار أطوالها ثم احتويت على آمالي الكبر. فأين عصر شباب لا رجوع له؟ أم أين أنت وما لي عنك من خبري؟ سبقتماني ولو خيرت بعدكما لكنت أول لحاق على الأثر. يا من غدوت به في الناس مشتهرا، قلبي عليك يقاسي الهم والفكر. إن غبت لم ألق إنسانا يؤنسني، وإن حضرت فكل الناس قد حضر. أيا من جاءني منه كتاب يشتكي الوصبا، بعيد عنك ما تشكو وبالواشين والرقبا. لقد ضاعفت يا روحي لروحي الهم والنصبا، وقلت لعله ألم يكون له الهوى سببا. ورحت أظنه قولا يكاذبني به لعبا، فليت الله يجعله وحاشا سيدي كذبا. تقول والعيس قد شدت بأرحلنا، الحق أنك منا اليوم منطلق. قلت نعم فاكظمي، قالت وما جلدي، وما أظن اجتماعا حين نفترق. فارقتها لا فؤادي من تذكرها، سالي الهموم ولا حبلي لها خلق. فاضت على إثرهم عيناك دمعهما كما تتابع يجري اللؤلؤ النسق.
متى بثكما بي يا راحتي وعذابي، متى ينوب لساني في شرحه عن كتابي. الله يعلم أني أصبحت فيك لمابي، فلا يطيب طعامي ولا يسوق شرابي. يا فتنة المتقري وحجة المتصابي، الشمس أنت توارت عن ناظري بالحجاب. ما البدر شف سناه على رقيق السحاب، إلا كوجهك لما أضاء تحت نقابي. رأيت لها نارا تشب ودونها بواطن من ذي رجرج وظواهر، فخفضت قلبي بعدما قلت إنه إلى نارها من عاصف الشوق طائر. فقلت لعمر تلك يا عمر دارها تشب بها نار، فهل أنت ناظر؟ تقادم مني العهد حتى كأنني تذكرتها من طول ما مر هاجر. وفي مثل ما جربت منذ صحفتني عذرت أبا يحيى لو أنك عادر. كريم يميت السر حتى كأنه عمن بنواحي أمرها وهو خابر. إذا قلت أنساها وأخلق ذكرها تثنت بذكرها هموم النوافر. رحلت إلى قومي ليدعو جلهم إلى أمر حزم أحكمته الجوامع، ليوفوا بما كانوا عليه تعاقدوا بخيف منا والله راء وسامع. وتوصل أرحام ويفرج مغرم، وترجع بالود القديم الرواجع. فأبلغ بها أفناء عثمان كلها وأوسم، فبلغها الذي أنا صانع. سأدعوهم جهدي إلى البر والتقى، ومر العلا ما شايعتني الأصابع. فكونوا جميعا ما استطعتم، فإنه سيلبسكم ثوب من الله واسع. وقوموا فآسوا قومكم فأجمعوهم، وكونوا يدا تبني العلا وتدافع. فإن أنتم لم تفعلوا ما أمرتكم فوفوا بها، إن العهود ودائع. لشتان من يدعو فيوفي بعهده، ومن هو للعهد المؤكد خالع. إليك أبا نصر أجازت نصيحتي، تبلغها عني المطي الخواضع. فأوفي بما عاهدت بالخيف من منا، أبا النصر إذ سدت عليك المطالع. فنحن بنو الأشياخ قد تعلمونه، نذب عن أحسابنا وندافع. ونحبس بالثغر المخوف محله، ليكشف كرب أو ليطعم جائع. سورا عندي له مكتوبة، ود لو يسري بها الروح الأمين. إنني لا آمن الرسل ولا آمن الكتب على ما تحتوين. مستهين بالذي كابته، وهو لا يدري بماذا يستهين. أنا في هم ويأس وأسى، حاضر اللوعة موصول الأنين.
عجبت منك ومني يا منية المتمني، أدنيتني منك حتى ظننت أنك أني، وغبت في الوجد حتى أفنيتني بك عني، يا نعمتي في حياتي وراحتي بعد دفني، ما لي بغيرك أنس من حيث خوفي وأمني، يا من رياض معانيه قد حويت كل فني، وإن تمنيت شيئا فأنت كل التمني. فما لي بعد بعد بعدك بعدما تيقنت أن القرب والبعد واحد، وإني وإن أهجرت فالهجر صاحبي، وكيف يصح الهجر والحب واجد. لك الحمد في التوفيق في محض خالص لعبد زكي ما لغيرك ساجد. كفاني الله شرك يا صدود، وأشمت لي بك الوصل الجديد، لعل سرور أيام تولت ببهجتها يعود كما نريد. فيقبل مدبر ولا حميدا وينقطع الصدود فلا يعود. أؤملها وأفرقها جميعا، وأقرب ما أؤمله بعيد. كم من أخي ثقة قد كنت آمله، هبت عليه رياح الغدر فانتقض. أهملته حين لم أملك مقادته، ثم انقبضت بودي عنه وانقبض. وقلت للنفس عديه فتى نزحت به النوى أو من القرن الذي انقرض. فما بكيت عليه حين فارقني، ولا وجدت له بين الحشا مضض. لا تبكي ليلى ولا ميا، ولا تندبن راكبا نيا، وابكي الصبا إذا طوى ثوبه فلا أحد ناشر طيا، ولا القلب ناس لما قد مضى ولا تارك أبدا غيا. ودع قول باك على أرسم فليس الرسوم بمبكية، خليلي يعوج على رسم دار خلت من سليمة ومن ميا. ما لي وللحاسدين لا برحت، تذوب أكبادهم وتنفطر. يغتابني عند غيبتي نفر، جباههم إن حضرت تنعفر. ألسنة في مساءتي ذلق، يعتادها من مهابتي حصر. أنام عنهم ملء الجفون إذا أسهرهم في المضاجع الإبر. يكفيهم ما بهم إذا نظروا
إلي ملء العيون لا نظر، تغيظهم رتبتي ويكمدهم، جاهي فصفوي عليهم كدر. فنعمة الله وهي سابغة عندي من الحاسدين تنتصر. يعجبني أنهم إذا كثروا قلوا غناء وإن هم كثروا. أماتكم من قبل موتكم الجهل، وجركم من خفة بكم النمل. ولو ضربتكم منجنيقي وأصلكم قوي لهدتكم، فكيف ولا أصل. ولو كنتم ممن يدبر أمره لما صرتم نسل الذي ما له نسل. وكثيرة النغمات تحسبها في كل عضو أوتيت حلقة. غنت فظلت عخالني طربا أسمو إلى الأفلاك أو أرقى. تحكي أنيني وهي سالية مما أجن وتشتكي عشقا، وترى لها عودا تعانقه وكلامه وكلامها وفقا. لو لم تحركه أناملها كان الهواء يفيده نطقا. جسته عالمة بحالته جس الطبيب لمدنف عرقا. فحسبت يمناها تحركه رعدا وخلت يسارها برقا. لو أن قلبك لي يرق ويرحم ما بت من خوف الهوى أتألم. ومن العجائب أنني والسهم لي من ناظريك وفي فؤادي أسهم. دعيت أهلك في هواك وهم عدا، ولأجل عين ألف عين تكرم. يا جامع الضدين في وجناته ماء يشف عليه نار تضرم. عجبي لطرفك وهو ماض لم يزل، فعلام يكسر عندما تتكلم. أمن المروءة والتواصل ممكن، والدهر يسمح والحوادث نوم. أني أروح وسلب ودي في الهوى قد حل والإيجاب منك محرم. وأبيت مبذول الدموع معذبا كلفا وأنت ممتع ومنعم. يا متهما قلبي بسلوة حبه هيهات ينجده وأنت المتهم.